عم تفوت علينا المي وقت المطر والوحل. أكثر شيء عم ناكل همه هالخيم هاي اللي ما مهترية، يعني كل خيمة عند عيلة صار لها 4 و5 سنين، يعني ما عايزة لك شيء. وشافت عينك يعني هالجبال عم نطلع نجيب منها حطب ونضل نازل لهون.